بالحلقة الجاية. أنا جاي انسحب. لشو معقول يأدي انسحاب زين؟ أنا ماني متعودة أخبر حدا عن أي قرارات باخذها بحياتي. إذا ما أخذ بتار أبوه لهلا شو بتتوقع منه؟ اهدوا اهدوا شبكون اهدوا. العاصفة الصامتة من الاثنين للسبت 10:30 المساء على الجديد.